أسعد الله مساكم مرة أخرى متابعينا الكرام، وأهلا وسهلا بكم وأهلا وسهلا بضيفنا العزيز المرشح الدكتور عزت العدوان، مرشح الدائرة الخامسة. أهلا وسهلا مرة أهلا أخرى. وسهلا. أهلا وسهلا. وأنا مبسوط والله، بعرف بأنه كان هنالك اتفاق منذ بداية لقائنا معك أول مرة حتى يكون لك أيضا خروج على متابعينك الكرام. مرحبا بك دكتورنا. الله يبارك فيك. بدي أول ما أبدأ قبل ما ندخل بالنقاط اللي حضرتك مهتم انك تتحدث فيها، بس بدي جس النبض الفترة ما بين كنت عندنا لغاية هذه الفترة، الأجواء الانتخابية، استعدادات الناس. الدكتور عزت العدوان يا جماعة مواقع كثيرة وهذا موجود على النت بيقول لك نزوله كان يشكل مفاجأة، وخلينا نقول مفاجأة سيكون لها أثر إن شاء الله. إن شاء الله. والسبب بأنه خبراته وتحديدا فيما يتعلق بخبرته بتجربة اللامركزية، بتصوري هذه كان لها أثر كبير دكتور طبعا. يعني طبعا. فيما تقدمه طبعا. فالأجواء ومن ثم ننطلق بنقاط. سيدي الأجواء يعني بعد قرار المشاركة في الانتخابات من قائمة الإصلاح توجهنا إلى ناخبينا. قبل ذلك اسمح لي أن أمسي من خلالك أستاذ ياسر على جمهورنا الكريم في الأردن الحبيب وأبنائي وأهلي في الدائرة الخامسة. حقيقة كان في البداية هنالك فتور وكثير من الناس واجهنا تساؤلات: لماذا المشاركة؟ ولماذا غلبنا جانب المشاركة في الانتخابات على عدم المشاركة؟ وكنا الحمد لله نمتلك الجواب. إذا حاب تسمعوا أنت والمشاهدين ما عندنا مانع. أنا ما عندي أي مشكلة، ولكن لا أريد أن أكرر ما تم الإشارة إليه المرة الماضية. كان قصدي من السؤال بأنه ماذا لمست من تغيير؟ لمست الآن تغيير في توجه حقيقي. كان عزوف من الناس عن الانتخابات، لكن الحمد لله الآن في همة، في إن شاء الله همة عالية، والناس بلشت يعني تتحرك وبلشوا يعدوا جداولهم وبلشوا يشتغلوا بشكل كويس. وإن شاء الله نتأمل أنه حتى في ظل جائحة كورونا أنه الناس تقبل على الصندوق. وهي رسالة أنه أنت يا أخي جائحة كورونا تذهب تشتري أغراضك، تذهب تمارس عملك. يوم الانتخاب هو يوم عطلة، اذهب إلى الصندوق وقريب من بيتك، يسوى أنك أنت تذهب وبتصوت وبتشارك في هذه الاحترازات المطلوبة. طبعا. وهذا طيب. للأمانة احنا بهمنا سلامة المواطن، نسأل الله أنه يشيل الغمة. ومواطننا الحمد لله الأردني واعي ومدرك لكل المخاطر اللي بتحيط فينا، ومدرك على أنه صحته بتهمنا وصحته أولا. وإن شاء الله أنه سيجد من مراكز الاقتراع كل التسهيلات. وهذه رسالة للهيئة بناء على ما تحدثوا فيه، أنه إن شاء الله رايح يكون كل السلامة لمواطننا إن شاء الله. إن شاء الله. الحلقة الماضية كانت حلقة بالعموميات، الآن نتحدث عن يعني رسائل، خلينا نوجه رسائل وهي متضمنة نعم. بنية وبرنامج الدكتور عزت العدوان. طبعا. شو المفاصل اللي أنت تعتبر بأنها فعلا هي ذات أولوية باتجاهك نحو العبدلي؟ أول رسالة أنا أوجهها لمواطني الكريم والناخب في الدائرة الخامسة، نعم، أستاذ ياسر المكرم، يبارك بعمرك، أنه نبعث في النائب الذي يعرف تفاصيل الإجراءات الحكومية ويقرأ الموازنات بشكل كويس، ويستطيع هذا الإنسان أن ينتقد النقد البناء، ويمتلك صياغة الاستجواب، ويمتلك صياغة المساءلة فيما يحقق ويشرع القوانين التي تخدم المواطن والوطن، ويكون ملامس حقيقي لهموم المواطن والوطن، ويكون متصل مع ناخبي. شهيتك لتعطينا مثالا على سبيل المثال على المبدأ اللي بتتحدث فيه، شهيتك مفتوحة تجاه ماذا؟ والله سيدي، ابتداء لما أنت بتجي بتتحدث مثلا من خلال مسيرتي في عملية الترشح والدعاية الانتخابية، مرأت على مختلف القطاعات التجارية، شفا بدران وأبو نصير وصويلح ووادي السير وناعور والصويفية. وجدت هناك سؤال أسأله: حجم الإيرادات.
يقول لك تراجع في المبيعات من 20 ل 30%. وهي رسالة يجب أن نقف عندها مليا. هاي الرسالة بتقول إنه بالتالي ما دام عنده حجم تراجع في الإيرادات، إذا لابد إنه في النتيجة بيكون عنده تراجع في الأرباح، وهذا يؤدي إلى خروج موظفين عنده. أضرب لك مثل، يعني محل سوبر ماركت كبير عنده 2 كاشير، لما يصير في تراجع بده يوقف واحد منهم، يستغني عن واحد، وبالتالي هذا كأننا نؤدي. الأمر الآخر، هاي رسالة كمان للملاك للمؤجرين، إنه في هذا الظرف يجب أن نقف مع بعضنا. يعني ما دام هو عنده تراجع وغير قادر على أداء الأجار ومستحقاته، وبالتالي ما المانع إنه إحنا نخفف عليه. وسبق في كثير من الناس ببداية جائحة كورونا أعفوا بعض المؤجرين من أجار شهر أو شهرين أو نسبة التعطل. الآن لو ساعدنا إحنا بشكل جزئي، أول شيء العقار يستمر لأنه بهمنا وجود هذه المحلات لتقديم خدمة للمواطن وسلعة، وفي نفس الوقت بحقق عائد للمالك من خلال مأجوره اللي شغل. القضية الأخرى القطاع الزراعي. القطاع الزراعي يجب أن نقف عنده مليا. أي شاب يمتلك فكرة مشروع بحاجة زراعي، بحاجة إلى البلد، بحاجة لمنتجه، الأصل ندعمه في قطعة الأرض، وندعمه في البذار، وندعمه في الزراعة، ويكون هنالك إرشاد زراعي حقيقي. مرشدين الزراعيين في دول برا بتلاقي بيروحوا بيعملوا مسح وبتنبأوا بالمرض قبل حدوثه. بالعين المجردة أنت ما بتشوف عملية الشجرة إذا صار فيها مرض بقل الامتصاص، فبتشوف أنت هذه الشجرة فبيجي بيقول لك أنت عندك مرض، وباخذ عينات بيكتشفوا قبل صاحب المحصول ما بيكتشفوا. الأمر الآخر الجانب التسويقي لهذا المحصول، ولا بد أن نتحول إلى الصناعات التحويلية لهذه المنتجات. المنطقة الخامسة فيها مناطق شاسعة، فيها مثل مناطق ناعور، مناطق وادي السير، مناطق شفا بدران. الآن حتى المواطن، رسالتنا للأسرة يعني هذول كان وبال عليهم انهم من ضمن محافظة العاصمة اللي بيعتبروا بأنه العاصمة هي عبارة وإحنا بصراحة عن عماير سكنية وأبراج وإلى آخره. وإحنا يا سيدي الآن كمان ننظر للوطن بالمجمل. إحنا نتميز أقاليم مختلفة مناخ أنت هذا الغور، ونتميز في المنطقة الجنوبية المدورة وحوض الديسة المائي، نتميز في منطقة المفرق، نتميز في المنطقة الشمالية، حتى المنطقة الشمالية. هذا احنا بدنا نعيد للأرض ونولد اكتفاء، وهذا يولد تشبث المواطن بأرضه. تعرف أنه جلالته خلال الأشهر الماضية في كل مناسبة يشير إلى هذا الموضوع. يا سيدي احنا رؤيتنا وبرنامجنا اللي نحمله انه رايحين نوجه اذا كان هنالك تعارض في التشريع، انه نوجه التشريع انه يمنح هذا المواطن عقد اجار بداية الأمر، ونمنحه بذور، ونمنحه مستلزمات، يكون هنالك إشراف زراعي عليه، ونضمن محصوله أنه يقدمه، وبالتالي ونتجه إلى الصناعات التحويلية. وكنا بنشتري من المولات المجففات اللي يتناولوها أبنائنا، فما المانع أنه إحنا بننتجها في مناطقنا، وخاصة أنه إحنا نتميز في مناخ مش موجود في العالم. الغور ناقص 400 تحت سطح البحر، وبالتالي هذه المنطقة هذا كنز في الزراعات الشتوية. لما يكون الطقس، لما تيجي على المنطقة الجنوبية، حوض الديسة من أكبر الأحواض المائية، مياه عذبة. لما تروح على المنطقة الشرقية، تروح على الشمال، كمية تساقط مطري عالي. فلا بد من أنه إحنا نوجه بهذا الاتجاه، وهذا بخلق فرص عمل. واحنا شايفين وتيرة البطالة مرتفعة. ما المانع؟ أراضي قوة ضاربة، أراضي موجودة ملكيتها تعود للدولة. ما المانع أن تستغل؟ وإذا ملكية للشخص، ما المانع أنه إحنا نسهل له من الإجراءات والعائد في الوطن. المشكلات في هذا القطاع دكتور كثير أضخم وأوسع من هذا الشيء. صحيح، بس يعني لابد من التغلب عليها. احنا ما شاء الله عندنا خبراء، وموردنا البشري مميز على الإطلاق، وبالتالي هو الآخر ما عنده، الدول الأخرى ما عندها مشاكل، عندها مشاكل 100%، ولابد تغلبوا عليها. لكن احنا سلف نحط المشاكل وما نبحث في هذا الإطار. الأصل أنه نبحث.
أنا القصد اللي هم أهل القطاع أدرى بمشاكله، وبالتالي سيدي هم يعني أهل القطاع نتيجة التسويق وعدم التوجيه للزراعة. بوكسة الخيار بتنباع في بعض الأشهر، بوكسة الخيار ب30 و40 قرش على المزارع، ما بتجيب تكلفة القاط، وبنشوفهم بحولوها إلى مراعي. صحيح. وفي المقابل في بعض الأشهر وفي بعض تلاقي كيلو الخيار كان بسعر البوكسة. صحيح. طيب شو المانع يكون في هنالك عملية تنظيمية؟ أنا لما أوجه وامنحك قطعة أرض وأقول لك ازرع هذا المحصول، وأخذ عينة فحص تربة من هذا، وأقول هذا الأنسب، اللي بده تساقط مطري، اللي بيصير من خلال المياه الجوفية، أنا إذا بتجه على هذا الاتجاه وبضمن لك أنا منتجة من خلال الصناعات التحويلية. الموضوع متكامل، مش انتج وبيع انت، لا، مشروع انتج وانا ضامن لك انتاجك. اذا السوق المحلي استوعبه، الحكومات تنفتح على الاسواق الاخرى وبتقدم هذا المنتج، وبكون هنالك رقابه. بدي انا اقدم منتج للمواطن الاردني، منتج غذائي وصحي بشكل كويس، ما بترك انه انت هذا المنتج تستعمل السماد على كيفك. ولهذا السبب بدنا نطور الارشاد الزراعي، وعندنا بطاله في المهندسين الزراعيين وفي التصنيع الغذائي. هاي ديوان الخدمة المدنية يتحدث عن أرقام، ما المانع أن تستغل؟ هذا جانب مهم. الجانب الآخر عطوفتك موضوع الاستثمار. سؤال إن بعض المستثمرين اجوا هنا على الأردن وبنوا مشروع، وبتلاقيه بعد فترة 2 3 استقبل عمالة من السوق المحلي، وبعد ما استقبلهم بلش يفكك مشروع. مش لازم نسأل أنفسنا هذا المستثمر بغض النظر عن الاسم ليش غادر؟ شو الأسباب؟ طب إحنا وجدنا عشان نطوع التشريع إذا جاز التعبير خدمة للمواطن. هذا المستثمر لما يجي هو بالنتيجة يبحث وين مصلحته. إحنا إذا كان تواجهه في الضريبة، هذا هو قاعد بوفر فرص عمل، وهذه فرص العمل لما بيحصلوا على العائد اللي بيتحقق من رواتبهم بصرفوها في السوق المحلي. وبالتالي هذه عجلة اقتصاد، بيبني وبيعمر وبيستثمر وبيشتري وبيتزوج. هذا مهم. وبالتالي أنا بخفف الضريبة عليه وبعطيه الإعفاءات، بعطيه الإعفاءات المناسبة. لأنه إذا أنت ما منحته هذا الجو الاستثماري، أنت مش هو لوحدك في الميدان، في غيرك بيستقطبه، وبالتالي يغادر وبيكدس عندك بطالة على البطالة الموجودة. لابد من الوقوف مليا عند ملف الاستثمار وبشكل واضح، وبنسأل أنفسنا جميعا شو السبب إنه المستثمر. أسألك سؤال إذا أمرت. تفضل سيدي. يعني وطبعا متابعينا الكرام، يعني هذا اللقاء والنقاط اللي بيحكي فيها دكتور عزت يعني هو يعرف ويشهد أنه لم يجري التنسيق على طرحه، ولكن هو نقاش من القلب إلى القلب. طبعا إحنا مشكلتنا في الاستثمار، هل هي مشكلة تعليمات وأنظمة ريجوليشنز يعني، ولا ناس مسؤوليتهم تطبيق هذه التعليمات والأنظمة، ولا الثنتين؟ والله أنا أتوقع الثنتين، لكن أنا أريد أن أقول إنه الأولى اللي هي هل لدينا تعليمات وأنظمة كافية طبعا ترعى استثمار سوي؟ هذا اللي احنا نبحث عنه. وإذا كان هنالك إعاقات ببعض الأشخاص، أنت تعلم أنه الفاسد هذا يعد فساد. الفاسد سوف يجد منا حرب لا هوادة فيها. لن يكون هنالك مجاملة لأي فاسد في مجال الآن مصلحة بلد، مصلحة أبناء بلد. لا يمكن نقبل بفاسد بيتحكم في قوت المواطن وفي مقدرات الوطن. هذا غير مقبول. الشخص اللي بده يشتغل، كثير ناس حكوا الحكي هذا وما طلعش بيه. يا سيدي فلنعطى الفرصة. وين المشكلة إذن؟ المشكلة الآن في التشريع. بدي أنا أقعد مع المستثمر الأصل وبقول له شو المعيقات؟ شو المعيقات؟ لما طرحت الضريبة، هل يعقل انه خروف موجود في نيوزيلندا ولا في استراليا سعره في ارضه قائم بجلده باحشائه مثلا $30، احنا بوصل عندنا هون سعره 8 دنانير الكيلو؟ ما هو شو السبب؟ العلف مرتفع. علف مرتفع ولا الاحتكار؟ لا هذا الاحتكار للسلعة، بس احنا بنسولف عن المنتج الأردني. بس احنا بنحكي قاعدين على استثمار. الاستثمار لا بدي احكي عن سلعة ولا منتج أردني، انا بدي احكي عن احتكار يمنع دكتور عزت العدوان انه الاصل
يدخل 3-4 سفن بحيث انه يصير سعر كيلو اللحم 4 دنانير ونص. سيدي هذا الاحتكار صار لما اخذت زين الامتياز بال96 اخذته ل5 سنوات. بعدها فتح السوق وصارت شركه اورنج ونزلت الدقيقه من نصف دينار ودينار ببدايتها ونزلت. الاصل ان يكون ينفتح السوق، والامثل والاجود هي اللي مختارون. بتصورك مرشح في المجلس يستطيع ان يجابه سيدي احنا هذه القوى؟ سيدي احنا بصراحه كتله بغض النظر من ينجح. احنا في المجلس كاصلاح ليس شخص. احنا كتله ولنا برنامجنا ونؤشر. قد نجد ونتمنى انه نجد من يقدم ان ابناء الاردن في جنبات الوطن ونلتقي معهم على مصلحه الوطن والمواطن. بدي بعد امرك، حديثك جميل ولكن استاذنك بفاصل. متابعينا الكرام نستاذنكم ايضا بفاصل قصير وبعده نعود بما يتفضل فيه مرشح الدائرة الخامسة الدكتور عزت العدوان. اهلا وسهلا متابعينا. لا تستغشوا من البسمة، من شاغب يعني الا ما يشاغب الانسان، ولا لا يا دكتور؟ طبعا لازم مشاغبات. طيب، مجموعة من الملفات الرؤى يتحدث عنها الدكتور عزت العدوان مرشح الدائرة الخامسة. ماذا أيضا يا دكتور؟ سيدي سائقي أو التاكسي المميز والتاكسي الأصفر والإشكاليات اللي تواجهه هذول الجماعة اللي أنت ترى في ظل جائحة كورونا يعطى أجرة السيارة، ما بيحقق أجرة السيارة. هذول الأشخاص يجب أن يشتركوا في الضمان الاجتماعي ويدعموا كقطاع كمثل أي قطاع متضرر آخر. هذول أبنائنا. تقبل شهادة على العصر؟ طبعا. بسنة 2010-2011 خرج معي نقيب أصحاب سيارات الأجرة وزف بشرى كلنا استبشرنا فيها خيرا، إخضاع شريحة سائقي سيارات التاكسي للضمان الاجتماعي. من 2010 لغاية الآن 10 سنوات لم يتم هذا الأمر. بالتالي وفتح الباب في اللي هو بسموه الانضواء الاختياري، ولكن للأسف يعني هذا غير مقبول، لأنه هذول وراهم عوائل وعندهم إصابات ممكن تصير معهم إصابات. قانون الضوان نوعا ما بيحمي هذا الأمر، وبالتالي يجب أن يكون هذا جزء مهم جدا، وخاصة الآن في ظل جائحة كورونا لازم يدعموا. كمان سائق الحافلات الموجودة، احنا عندنا في ظل جائحة كورونا تقريبا 2 مليون بين الطلاب اللي على المدارس أو طلاب الجامعة، هذول بقوا في بيوتهم، وبالتالي هذول كانوا بيعملوا حركة. نعم. وحركة نشطة على قطاع المواصلات، النقل بشكل عام، وعلى المحلات اللي هن محلات بالجملة سواء القرطاسية أو محلات الكفتيريا أو غيره. الآن هذول 2 مليون موجودين في البيوت، عماله يمارس تعليمه عن طريق الزوم. وبالتالي لابد من أنه إحنا نراعي هذه الشريحة ونقف عندها مليا. أنا بتقول ما في حلول، لا في حلول. تبعين التاكسي لهم حلول، تبعين النقل لهم حلول. اشركهم في الضمان. الضمان بيكون إجباري، إشراكهم في الضمان، وأنت في المقابل لما بتصير عنده عثرات أنت بدك تغطي. هل تعتقد بأن السائق يفضل أن يخضع لمظلة من خلال المكتب؟ من خلال المكتب. سألتك سؤال مباشر دكتور. لو يفضل عندما تضعه أمام الخيار تشترك أم لا تشترك؟ إذا بتقدم له شو مصلحته. أشكرك، بارك الله بك، هذا جواب. قدم. إذا بتقدم له بالمقابل شو مصلحته، شو الضمانات اللي أشكرك. أما مش تقول له كلام أجوف إنه والله بدي أنا بشاركك بالضمان وبدي أقطع عليك كذا، وبتعطل بقعد يركض لا 6 أشهر مشان ياخذ بدل تعطل محكوم بالقانون 3 أشهر. لا لما أنت بتيجي تقول هي ميزات الضمان وهي كأسرتك بتتحقق وبعد كذا عمر بتحقق تقاعد إذا بدك مبكر أو تقاعد يقبل. لكن انت بتعطيه انت بدك بدك تروج لمصلحه المواطن على انك كانك تقدم سلعه. بدك تقدم له هذا المنتج على انه منتج، وبالتالي يقبلوا عليه. الموضوع الاخر سيدي موضوع الجمعيات والنوادي واللي لها دور واللي بتصل لذوي الحاجه. ما المانع انه يصير في التفويض من خلال ملكيه الاراضي الموجوده للمملكه الاردنيه الهاشميه؟ اعطيني الرابط كيف بين الجمعيات والنوادي سيدي وبين الجمعيات. هاي الجمعيات تشكل بموجب القانون.
وهذه الجمعيات تشكل من هيئة عامة وبيختاروا هيئة إدارية. أوكي. هاي الجمعية بيكون مجموعة من الأشخاص محتاجين في المنطقة، وبالتالي هي بيجيها من تكيتهم علي، بيجيها من المتبرعين، بتقوم بتوزع هاي الطرود. أحيانا الجمعيات هي لا تجد مقر لها. أوكي. ما المانع انه احنا هاي الجمعيات تعطى لها دلم ولا دلمين، وهذا احنا لا نطلب ملكية لها، نطلب تخصيص أراضي غير مستغل موجود. توجد الجمعيات هاي لها مكاتبها، تنشئ مكاتبها، تنشئ لها قاعة لعمر معين. لعمر معين. هاي الجمعية خرجت عن خطها بالقانون، نسحب منها هاي الصلاحية، بقيت ضمن هذا المسار، لأنه هذول الجمعيات للأمانة بصلوا إلى عائلات وبيحققوا هدف نبيل، فإحنا الأصل ندعمهم. كيف أنت بدك من نادي مثلا بيحمل فكر رياضي ثقافي اجتماعي وما عنده مقر؟ والله أنا لا أستبعد مع وزير نشيط زي وزير التنمية الحالي أيمن المفلح إنه هذا يعني مشهود له هذا الرجل نعم بخلقه من ضمن الشغلات اللي ممكن تكون مطروحة على الساحة. الآن القانون المعروض اللي كان يعني قانون من أهم القوانين وبيلامس هذا حياة المواطن هو قانون الإدارة المحلي فيما يتعلق بمجالس البلدية وأمانة عمان. هون ملعبك طبعا. هون ملعبك لا مركزية. ولا مركزية. وهذا هذا يجب أن نقف عند هذا القانون، لأنه أصلا إحنا بدنا نفكر لما إجت البلديات شو الهدف منها؟ تقديم خدمة للمواطن. لما أنا بدي الشخص المنتخب يجب أن يكون شريك رئيسي في اتخاذ القرار، لأنه هذا يمثل المواطن. الآن هذا أنت لما بتجي بتنزع الصلاحيات منه وبتخلي له على مبدأ الاستشاري، بطلت تؤدي الهدف اللي وجد منه. وبالتالي مجالس المحافظات يجب أن تأخذ دورها الحقيقي. احنا خدمنا في دورة ما إن كراسي نقعد عليها بدون مكاتب. صحيح. والله أنا قلتها في إحدى اللقاءات، قلت العصفور في هذا البلد الطيب له عش، وانت إذا بيجيك وين مكتبك 3 مكاتب لمجلس محافظة العاصمة. شوف انت يعني قدرتك على اقناع هذا الشخص بانه انا انسان عندي بموجب موقعي هذا وعضويتي في اللامركزية السلطة على الاتصال بفلان واخذ القرار الفلاني، وانت قاعد بتدور على كرسي تقعدوا ومش لاقي له وللاسف يعني القانون كان مقر بال 2049 لل 2015 والانتخابات اجريت في العام 2000 في 15/8/2017 ولم تجهز. اول امبارح معالي توفيق باشا كريشان نائب رئيس الوزراء وزير الإدارة المحلية كان معي على الهاتف صباحا وتطرقنا لهذا الموضوع، والأمل معقود حقيقة بناس تعرف سيكولوجية الإنسان الأردني وبنفس الوقت لها ثقل بأن تقول يا عمي هذا ما يجب أن يكون حتى نحرك هذا الملف اللي صار له أكثر من 6 سنوات. ويجب أن يشتغلوا على أمرين بالله عليك. السنوات الأخيرة فيما يتعلق بالبلديات وما يتعلق باللامركزية، هل تعتبر بأنه تقدمنا خطوة إلى الأمام فيه؟ شوف مثلا أنت بالأمانة لا أنت بتحقق هو وجود عشان الأمانة، هو مجرد إجراء الانتخابات وشعار المواطن إنه إحنا نتجه لمجالس المحافظات. هاي الرغبة الملكية والإقبال عليها هي خطوة في الإصلاح. نفذنا الرغبة الملكية، بس هل يتوقف الأمر على الرغبة؟ الأصل الآن القانون معروض وإحنا جلسنا عليه منذ نفذنا هذه الرغبة ما في إرادة حقيقية عند المسؤول بأنه أول شيء بدك تفوض صلاحية، وثاني شيء بدك تخلق تنمية حقيقية من خلال أنك أنت تفصل موازنة مجالس المحافظات عن الموازنة الصفرية للدولة. الأمر الآخر هذا المشروع إذا أنت ما فصلت بيكون مشروع وهمي، لأنه يحتاج إلى دراسات، وممكن المشروع هذا يواجه إعاقات، عليه استملاكات، بحاجة إلى نقل ملكية، عليه ضرائب مترتبة، ما في قطعة أرض. حاجة المواطن إلى مثلا صالة رياضية. أتصور أضرب لك مثل لواء الجامعة كامل 900,000 وليس من باب التمايز، بس هذا بجوز أنا أضرب لك مثل وبجوز هذا بالمجمل بالأردن. ما في صالة رياضية، ما في مبنى تنمية اجتماعية أو مركز تنمية اجتماعية. الله أكبر. ما في مركز لذوي الاحتياجات الخاصة والإعاقة، وأنا أقصد حكومي هنا. ما في ملعب قانوني. 900,000 نسمة. لما اجينا طرحنا لوزارة الشباب حصلنا على مركز شبابي، وكان لحسن الحظ
في منطقة شفا بدران، الأمانة ما قصرت، أعطتنا قطعة الأرض، والآن في الدراسات. لما أنت بتتحدث عن منطقة مترامية الأطراف ما فيها مركز تنمية اجتماعي، وعندك العديد من الجمعيات، وما فيها مركز شبابي لغاية اللحظة هاي، مدام ما أنشئ مش موجود مركز شباب. فبالتالي صحيح الهم كبير، لكن وجود اللامركزية ضرورية، وتجويد التجربة. صحيح. تجويد التجربة ومصحح أخطائها. سيدي أنا بعتقد بأنه يعني هذه الأمور عندما تمر على إنسان غير متخصص يراها طبيعية، ولكن عندما تفند وتحلل وتفسر بالطريقة بعين المرقاب زي ما بتساوي الآن من الميدان مشكلة. من الميدان احنا أمام مشكلة. احنا من الميدان. انت إذا بتيجي بتتحدث عن اللامركزية، إذا جودت زي ما في المغرب، زي ما في العراق، زي ما في فرنسا، بيشتغلوا على شقين، الشق الحكومي في مجال التنمية، والأمر الآخر مجال الاستثمار، والهدف منها خلق فرص عمل. أخذنا في حقيقة رحلة بحرية، استعرضت فيها النقل، استعرضت فيها الضمان الاجتماعي، استعرضت فيها الخدمات الاجتماعية، استعرضت فيها تجربة اللامركزية والحكم المحلي، فلم يتبقى سوى دقيقة. بماذا نختم مع الدكتور؟ حسن الختام مع الدكتور عزات العدوان. رسالتي للمواطن الأردني ولأبناء الدائرة الخامسة الأكارم أن يقبلوا على التصويت، وأن لا تكون جائحة كورونا سلم الله البلاد والعباد منها حاجز أمامنا، ونذهب إلى التصويت حتى نقدم الأمثل خدمة للوطن، وأن نختار بعناية وبروية من يمتلك الكفاءة والمقدرة دون الالتفات إلى بوتقة معينة، لأنه هذه يوم الانتخاب يوم ومعدي، وتبقى الأردن برجالها، ونبقى روابط الدم وروابط الدين وروابط العقيدة، هذه الرابطة المثلى رابطة الأرحام تجمعنا. يوم الانتخاب عرس وطني يجب الجميع عليه المشاركة. لو كنت صاحب قرار لا أعمل التصويت إجباري وفاء للوطن. أشكرك جزيل الشكر على ظهورك معنا مرة أخرى. تمنياتنا لكل الخيرين في هذا الوطن، ومن يعملون بضمير ويسعون بضمير إلى أن يصلوا إلى ما في خير ينعكس على الجميع. متابعينا الكرام، حلقتنا لهذا اليوم انتهت. نشكر الدكتور عزات العدوان على وجوده معنا بهذه الحلقة، ونلقاكم بأمر الله بآخر حلقاتنا يوم الأحد المقبل. السلام عليكم وكل التحايا. كل